النهارده هنتكلم عن فتح الفم والتنفس من الفم، ودي عادة بيحصل في الكبار اللي هو أعراض، والصغيرين لهم أعراض. الطفل بيتعود إن هو يتنفس من بقه، فبتدي له ثلاث حاجات رئيسية. أولا بيبقى ممكن يريل على المخدة، ريحة بقه بتبقى وحشة جدا، ودايما بنلاقي إن هو في شخير معاها. دول الثلاثة الرئيسيين اللي هو الظاهرية اللي ممكن الأم تلاحظهم. فبتصحى الصبح ريحة بقه مش كويسة، بيريل، بيخنفر طول الليل. تيجي تبص تلاقي دايما لوزه تلتهب، يروح لحد بتاع انف واذن او اطفال يقول لهم لازم يشيلوا اللوز، يروح لبتوع اللوز يقوموا شايلين اللوز بتاعتهم. وطبعا ده الموضوع مش مظبوط، لان احنا كان زمان بنحدد التهابات اللوز كام مره في السنه عشان نشيل اللوز. فالفتح الفم ده بيخلي الالتهاب ده على طول متواصل، كل اسبوع تاخد علاج، وبعد كده يقعد اسبوعين، بعد كده يجي له نفس الالتهاب تاني، وكل ده ببساطه لان هو فاتح بقه. الحاجه الثانيه ممكن يعملها ان هو فتحه الفم دي بيخلي السنان تنطر لقدام، فبيديني ضب، وبعدين بيعلي لي سقف الحلق فوق، فبيسد لي المسافه اللي هي اللي خلف الانف، وده بنقول عليها ادينويد فيس او شكل اللحميه. هي الشخص ده مبقاش عنده لحميه ولا حاجه خالص. علاوه على كده المفروض الاهداب بتاعه المناخير ده متغطيه او متبطنه بحاجه اسمها سودو سيرتيفايد جلوبيلار سيلييتد تيشو، اللي بيعمل مخاط وعنده اهداب. الاهداب دي بتبقى عامله زي السجاده، بتتحرك مع الزفير والشهيق. ففي الزفير بتطلع بره، في الشهيق تقوم شايله شويه مخاط وارميها ورا، تطلع وترمي ورا، فبيمشي على النيزوفارينكس او هو الجزء الانفي من البلعوم، وبتنزل مع البراز زي ما قلنا قبل كده. الدوره بتاعته عاديه. لما الاهداب دي ما بتشتغلش، انا بتنفس من بقي، بتبتدي تتجمع لي عند منطقه اللحميه، وتدي للطفل خنفره، وتلاقي فيه ان هو لما بيجي ينطق الحروف اللي هي الانفيه، بتبتدي تطلع لي لها صوت زي النون والميم، من حيث ان هو فيها مخنف شويه، يبقى مخنف، فيها شيء من الخنفاء. فالامور دي كلها طبعا الضب بيفضل ممكن يتعمل له عمليه تقويم، لكن سقف الحلق بيفضل معاه طول عمره، فبيعمل له المشاكل. زي ما قلنا، لو واحد كبير بياخد النفس ده بيبتدي ينزل على صدره، يبتدي يديله التهابات مزمنه في الصدر، وممكن تعمل حصيد صدر عند الطفل او عند الكبير. المناخير مفروض ان هي فيها زي ما قلنا شعيرات، غير اللي هو السيليزد ابيثيليوم دي، ابيثيليوم، غيره بيبقى موجود فيه الشعيرات العاديه دي عشان تنقي الهواء من الشوائب اللي طايره فيه. حاجه ثانيه بيدخل فيها في تربنتس، يعني زوايا كده لحميه، بياخد فيها يوم لافف وطالع فوق، يوم خبط في الثاني، يوم لافف وطالع فوق، ياخد ثالثه يدخل في منطقه الشم، ويبتدي واحد يشم. اللفه بتاعته دي بتخلي الهواء يسخن، يعني يدفى، يبقى زي الصدر، وياخد سنه رطوبه، وينقى من الشوائب، وينقى من البكتيريا اللي ممكن تلزق في المخاط، وبينزل على الصدر سليم. لكن لو انا خدته من بقي مباشره، بيدخل بعبله باللي فيه، بالقرف اللي فيه، بالتراب، بالحاجات اللي هي الحساسيه، تنزل على الصدر، تجيب لي حساسيه صدر، ودي تجيب لي دايما التهابات في اللوزتين. انا بنصح دايما الام تجيب حته بلاستر رفيعه خالص، رفيعه يعني عرضها 2 مللي بطول رفيع، تنزل لي هنا في النص في المنطقه دي، تمسك لي المنطقه دي كده. مش هيتخنق، تقول هتخنق، مش هيتخنق اهو. بس الشخص بيتنفس من الخرمين، الخرمين دول بيلف الهواء في داخل الفم، ما بينزلش على اللوز مباشره، وبينزل على صدره مباشره، فبالتالي بيديله شيء من الدفى في المنطقه ديت، ويشيل الجفاف اللي موجود فيها، وبيقلل من نوبات الالتهابات الصدريه. ده مهم جدا عشان ما ندخلش نعمل لوز مباشره، ولا نعمل لحميه، وخاصه احنا قلنا قبل كده لو عملنا لاترال فيو على النيزوفارينكس اشعه، هنلاقي ان المخاط مجمع ورا زي حته لحم موجوده فيها. نسال الله سبحانه وتعالى ان يمن علينا وعلى اولادنا بالشفاء العاجل. وخلوا بالكم ان فتح الفم هو اللي بيجيب الشخير كتير في الكبار، وهنفرد لها ان شاء الله حلقه لوحدها.